يكون جيبك فرغان وحابة تفرحيهم بعشا بنين وكامل يحبوه، ديري لهم هذا جناحتين بواحد التتبيله عسل والعظم يتنحى وحده من اللحم، وتجي فيهم واحد البنه خير من تاع برا بألف مرة. للتتبيله عندي عصير حبه شينا مع فص ثوم، مغرف moutarde، yaourt nature وزيت الزيتون، نزيد العسل والخل والتوابل نكتبها لكم تحت la vidéo. ونزيد على هذا التتبيله مغرف صغيرة معمره من la tomate concentrée تاع الزهار، ونزيد ثاني الهروس اللي راح يمد لها حروريه بزاف بنينه. درت هكا مغرف صغيرة، حركت التتبيله وصدقوني هاد التتبيله بزاف بنينه، لازم تخبيوها عندكم. هنا عندي كيلو تاع جناحتين غسلته ونظفته، نخليه يتبل نص ساعة ومن بعد نصفهم على papier cuisson كيما هكا وندخلهم على 200 درجه حتى يطيبوا من تحت. وفي نفس التتبيله نحط ربع حبات بطاطا اللي قطعتهم بالطول، نملحهم ونخليهم يتبلوا. وهنا درت سلطة خفيفة فيها البصل الخيار الزيتون، نخلطها ونرجع للجناحتين. هنا كانوا تحمروا مليح من تحت، راح نقلبهم ونحشرهم كامل في الشوكة، وفي النص هذاك نحط البطاطا ونرجعهم لل four. ما تنساوش برك هذيك التتبيله ديروا لها غير شوية ما وتفرغوها على البطاطا. وهنا يا جناحتين كانوا تحمروا، نحيهم ونخلي غير البطاطا تكمل تتحمر وتجي طايبه زبدة. وشوفوا كيفاش يجي طري والعظم يتنحى وحده، لازم ديروهم اليوم للعشاء. وهذا ما كان.